السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم منوعات فوفو. المهم اليوم شاركت معكم جوج اشكال ديال المسمن. هذا الداير اللي غني عن التعريف، كلشي تيعرفو، ودرت معكم مسمنات معمرين. المهم قلت لهم بغيت نصايبهم، قلت علاش ما نشاركوش مع المتتبعين ديالنا. المهم خليكم معايا ونمشيو للمقادير ان شاء الله. كما تتشوفوا انا ما شاركش معكم العجينة، راكم عارفين العجينة د المسمن كلشي تيعرفها، ما كاينش اللي ما تيعرفش العجينة د المسمن. المهم درت 500 غرام ديال الدقيق، درت فيها شوية د الملحة، معلقه كبيرة ديال السكر، المهم خمارة ديال الحلوى النص، غير نص ديال الخميره. المهم صافي هادشي اللي كاين. هذه هي العجينة ديالي وعجنتها بالماء بارد صافي وخليتها ترتاح. وهنا تنطلقها دابا. المهم تنطلق المسمن ديالي، تنطلقو بالزيت، زيت النباتية والزبده، وتندير تندردر فيها هكا شوية د الفينو. هادشي هو باش تنخدم المسمن ديالي. وهو داك الفينو ديروا فيه شوية ديال الخميره ديال الحلوى باش تيجي داك المسمن مورق وتيجي زوين الصراحة، تيجي غزال. هذه هي الطريقة باش تنخدم المهم المسمن ديالي. وهنا درت الزبدة صافي وتنبقى نطوي المسمن ديالي. انا تنطوي هاد الطويه هادي ونعاود نطويه الطويه الثالثة، ونبقى ندير الزبدة فين ما نطوي، ندير الزبدة وندير هادي الفينو، طحين ديال الزرع، تنبقى نديرو باش تيجينا من الداخل مورق، ما يجيش معجن من الداخل. هانتوما كي تشوفوا نبقى نجبد المسمن ديالي مزيان. المهم هاد الطريقة كلشي راه عارفه، غير بغيت نشارك معكم. هانتوما فاش طويو رخفوا يديكم، ما تزيروش يديكم باش تيجي من الداخل تيجي المورق مسمن، ما تيجيش، ما تزيروش يديكم. بقى غادا انا نطوي وانا راخفه يدي، تنطوي بحال تنطوي ال petit pain هكا. تنجمعو نخليه يرتاح وعاد نبقى نجمعو مزيان. المهم هنا فاش ساليت الكمية ديالي كاملة ديال المسمن، انا حتى تنسالي الكمية كاملة عاد تنبقى نطيب المسمن ديالي، ما تنبقاش نطيب، ما نبقاش زعما نخدم ونبقى نطيب حتى تنسالي الكمية ديالي كاملة وعاد تنبقى نطيب المسمن ديالي. انا دابا درت المقله ديالي تسخن وتندق المسمن، تندير واحد الورقة باش تيجيني المسمن داير، ما تيجيش عوج، باش تدقو ما تيجيش عوج، تيجي المسمنه دايرة. المهم هذا المسمن داير تيجي زوين، يجي مورق. هانتوما هنا درت المقله ديالي تسخن مزيان وغندير المسمنه ديالي. تندير شوية الزيت في المقله، منين دير المسمنه غير شوية، غير المهم غير تنفخ شوية وقلبها تكون باقا ما طابتش مزيان، دير لها شوية الزبدة هكا، تيجي داك المسمن محمر وتيجي زوين. هانتوما نقلبت المسمنه ديالي، هانتوما المسمنه كي تجي محمرة من التحت، تجي زوين، تيجي زوين هذا المسمن الصراحة انا تيعجبني. هذه هي الطريقة ديالي اللي تنخدم بها المسمن ديالي، بغيت نشاركها معكم. وهنا انا جيت عاود لهاد المسمنات هادوم اللي درت معمرين بالحشوه اقتصادية، دايرة شوية مقطعه فيهم البصله والفلفله، المهم ودايره فيهم شوية الشعرية الصينية والزيت. المهم حشوه اقتصادية اللي دايرة فيهم هاد المسمنات، تيجيو معمرين حتى هما، تيجيو مورقين، تيجيو زوينين. المهم هنا عندي الحشوه، عندي هنا الشعرية الصينية، عندي الفلفله، عندي البصله، عندي شوية ديال لادان، تيبقى اختياري كل واحد واللي عنده في دارو يديرو، يا لادان يا الطوني اي حاجة المهم ديرها. هذه هي الحشوه عندي، المهم اقتصادية. وبالنسبة للعطريه درت سكنجبير، شوية ديال الابزار، شوية ديال الخرقوم، الربيع. المهم على هادشي اللي دايرة في الحشوه ديالي، ما دايرة حتى شي حاجة. هنا غنطلق المسمنات ديالي، غنطلقهم هي بالزيت وشوية الزبدة، هادشي باش تنطلق المسمنات ديالي. نجمع هكا وندير الحشوه، ندير حتى نجمع المسمنه عاد ندير الحشوه فيها ونغطيها عاوتاني. الطريقة هذه ما تخرجش الحشوه من المسمن، طريقه زوينة باش تنخدم بها المسمن. هانتوما باش ما تخرجش الحشوه من التحت، تقلب المسمنه ديالك المهم ما تخرجش الحشوه من التحت. هانتوما كي جات المسمنه. وهنا عندي حبوب الخشخاش باش غنزين بهم. بالنسبة للدهن دهنوا بالبيض بالزبده، تيبقى الاختيار ديالكم، وتزين بهاد حبوب الخشخاش ولا بالسمسم الزنجلان، المهم على حسب نتو باش بغيت تذوقوا تزين المسمن ديالك. المهم هنا زينته، غندخلو الفران ان شاء الله وغتشوفوا معايا الشكل النهائي ديال هاد المسمنات. تيجيو زوينين وتيجيو مقرمشين، وجربوهم ان شاء الله وغيعجبوكم. المهم لي اول مرة زار القناة ديالي دير واحد ال like و abonner وفعل الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد على القناة ديالي، وفضلا وليس امرا. ها المسمن ديالي كيف جا، الشكل ديالو رائع، تيجي زوين، والمسمن داير ها الشكل ديالو. خليتكم على خير وبخير وبسلامه عليكم، تلقاو فيديو.